السلام عليكم. صباح الخير. كل نفر كيف الحال؟ شوف أنا أتكلم الحين أنت كيف اشتري HTC سوا شبكة باكج إنترنت باكج. كيف اشتري؟ شوف أنت رو هذا طريقة سوي كول طريقة. بعدين هنا سجل ستار 888 ستار هاش. خلاص ستار 888 هاش كده سجل. بعدين سوي كول هنا سوي كول شريها HTC. خلاص هذا اتحاد هذا موجود HTC شريها اتحاد HTC سوي كول. خلاص بعدين هذا اليوم أنا كلام نمبر 4 إيش طريقة نمبر 4 هذا نمبر 4 أنا ركب هنا نمبر 4. بعدين سوي هنا سند سوي سند. خلاص بعدين معلوم إيش موجود طريقة جوا 40 ريال نمبر 4 سوي كو سند. شوف هذا 40 ريال إيش موجود طريقة 40 ريال مانثلي. هذا 40 دقيقة 40 ريال 300 دقيقة كله شريها سعودية جوا كله شريها 30 دقيقة 300 دقيقة شو دقيقة تاني شبكة 6 جيجا شبكة 6 جيجا. خلاص 6 جيجا شبكة 300 دقيقة كله شريها سعودية جوا. يبغى أنت شيل استري. خلاص أنت ممكن استري ركب هنا ركب واحد بس واحد. بعدين هذا سوي سند هو يجي استري كده ركب واحد هنا. بعدين سوي هنا سند هو يجي طريقة استري 40 ريال 6 جيجا شبكة 300 دقيقة. خلاص واحد شهر علينا. أنت مجلس كام يوم أنت شغل كام يوم. خلاص أنت مجلس أنت معلوم.